خوتي وأحبابي المغاربة الأحرار داخل أرض الوطن وخارج أرض الوطن، السلام عليكم. ودائما تحية نضالية لكم على دعمكم ومساندتكم للقناة وللمواضيع اللي كنناقش. الموضوع ديال اليوم بغينا نتكلموا على واحد إنجاز عظيم، يعني اللي خدمت عليه الحكومة الجزائرية والنظام الجزائري، وناضوا داروا ليه واحد البث من طرف قناة الصرف الصحي اللي هي الشروق، اللي كتطاول على الاسياد ديالها، والمقام ديالها واضح اللي هو الزبل والديشي، هادشي اللي كتنشر هي وكتكلم عليه. هذا الانجاز هو ان ولاو كيصنعوا رجلين ديال الدجاج وكيقلبوا على الجوده، وداروا مصنع وداروا بالباله وضجه وحضر الوزير ديال التجاره والوفد، وخرجوا هادشي للعالم باش يتبع ما هما الانجازات اللي وصلوا لها كمسؤولين وكحكومه جزائريه، وفرحانين بزاف على هادشي اللي وصلوا له، ونساو ان مساكن الشعب كتكرفص وكيتمحن. ما داروش البت لهذاك الشيء اللي بطاطا واصله عندهم 150 درهم ولا ما عرفت شحال، واللي الناس كتشوف البراميل ديال البترول كدوز تحت الدف وكتصدر، وهضروا على التصدير ديال البترول لدول الخليج والاموال الطائله اللي كتدخل وكيستولى عليها النظام العسكري والمسؤولين، وكيمولوا بها البوليزاريو الدوله الوهميه، وكيشريو بها الاسلحه. هادشي ما كتكلموش عليه، ما بينتوش هذا الانجاز، شحال كتدخلوا في هاد البراميل اللي نتوما كتنهبوا الخيرات ديال الصحراء المغربيه. هادشي ما درتوش عليه، ما تقدرش تدوي عليه الشروق قناه الصرف الصحي، حيت حتى هي اصلا مموله من طرف النظام الجزائري والنظام العسكري. كياخذوا الملايير هذوك ساكتين، غيبينوا لكم رجلين ديال الدجاج والمصارم ديال الضفادع، وهادشي اللي وصلوا له كينوضوا بالتصنيع ديالو بالتصدير ديالو. داروا فيلم. نخليكم تشوفوا الانجاز اللي وصلت له الحكومه والقطاع ديال التجاره، ونرجعوا نتكلموا ونوضحوا بعض النقاط باش هاد المره يفيقوا وما يبقاوش يطاولوا على الاسياد ديالهم، ويحاولوا انهم يطوروا صناعات اخرى او يقلبوا على افكار وحلول باش ينهضوا بالبلاد ديالهم، ما يجيبوش الضحك. هي أول شحنة لتصدير منتوج لأرجل الدجاج الطازج نحو دول الفيتنام أعطى لها وزير التجارة إشارة الانطلاق من ولاية لمدية. هذا المصنع الموجود في تصدير 100% أرجل الدجاج إلى الصين والفيتنام وغير ذلك، وشفنا النوعية، وكن سعدنا أننا أطلقنا أول شحنة فيما يتعلق أرجل كما نقول منزوعة العظام، وهذه أول شحنة لتوجه من الجزائر إلى دولة الصين، وهذا شيء يشرفنا وشيء يفرحنا في نفس الوقت، لأن شفنا صاحب المصنع عنده طموح في تطوير وتوسيع هذه المهنة، وطموحاته أنه يصل إلى رقم أعمال تصدير يفوق 6 ملايين دولار، وهذا شيء رائع وشيء جيد، لأن شفنا الجودة والنوعية لهذه المنتوجات، وهذا ما يخلينا إن شاء الله يكون عندنا أمل كبير، لأن نحن نريد أن تكون ولاية مدية ولاية قطب صناعي بامتياز. موقعها الاستراتيجي موجود الآن، هي بوابة للذهاب إلى عن طريق الطريق السريع إلى إفريقيا. أتمنى إن شاء الله ما تكونش منطقة عبور فقط، تكون منطقة إنتاج، منطقة تصدير. الوزير وقف على كيفية جمع وتنقية وتحويل هذه الأرجل إلى منتوج يرقى إلى معايير التصدير من جهة، وكذا تحويل ما قد يعتبر عندنا فضلات ترمى في القمامة إلى مصدر للتصدير من جهة أخرى. يعني يعطيه الصحة يصدر أشياء احنا نرميها كالعين تاع الدجاج، احنا بالنسبة لنا فضلات، لكن هو يجيبها من الولايات ويخدمها، ومخدم تقريبا 400 عائلة، يعني ما شاء الله، ويدخل أموال طائلة. ربي يزيد له إن شاء الله، وربي يزيد له أضعاف وأضعاف وأضعاف. فتشوفوا الأفكار، فيه زملائكم يصدروا الإسكارغو بوجغللو. قد نستغرب أو حتى نستخف من نوعية هذا المنتوج المصدر، لكنه يبقى مشروع وظف أكثر من 260 عاملا، وجلب للبلاد العملة الصعبة
في وقت شحت فيه مصادر الدخل وأفحت فيه أسعار البترول مصدرنا الوحيد للدخل تعيش أدنى مستويات. كنظن انكم شفتوا الفيديو، شفتوا هذا الروبورتاج اللي كيجيب الضحك بكل صراحه. يعني انا واحد المساله يتكلموا على المواطنين الجزائريين الرجال، ان الغباء والكلاخ مسيطر على الحكومه ديالهم، يعني مسيطر على الوزراء ديالهم، وهذا خير دليل. هذا كوزير اللي كيتكلم كاتبين وزير وكيتكلم على هذا الموضوع في البرلمان ديالهم وداروا ضجه، وكيدخل لك الاموال طائله تابعه حاضيه. كوزير كيتكلم على هذه النقاط هنا باش تعرفوا الغباء. ما كيعرفش حتى يميتريزي المنصب ديال الوزير ولا المنصب في هذاك القطاع ديال التجاره، لا علاقه. وهذا الشيء راه واضح، راه كتشوفوا كاع دوك لي روبورتاج وكاع ملي كيعطيو الكلمه هاد الوزراء، البطاطا عندهم في الدماغ. الصراحه مؤسف هذا الشيء اللي مساكن كيتعيش مع الشعب الجزائري، مع هذه الحكومه الفاشله كما قالوها، والشعب كله كينتظر. يعني حاطين الكفن ديال هذه الحكومه بكل صراحه، وكيقولوا انهم ما غاديش يصليو على صلاه الجنازه بهذا المفهوم. يعني كيتسناو غير يلا ديجاج، لانهم مساكن نطيحوا لهم النيفو اكثر واكثر، والامور والنقط اللي خصها تناقش اللي غتناض بالبلاد كينوضوا يمحيوها يحطوها ابار، لان ما يمكنش تناقش. هذيك فيها مصالح ديالهم، ولا جبتوها راه غتوقف او غيتسد داك الرويبين اللي كياكلوا منه ويشربوا منه. انا بكل صراحه التطاول ديالهم مع الاسياد ديالهم وداكشي اللي كيشتغلوا عليه وكيضيعوا فيه فلوس باش غير يسيئوا الوطن ديالنا والنظام ديالنا والشعب المغربي، راه الضحك راه فيهم، وما كيشوفوا راسهم براسهم وكيبينوا على شي انجازات اللي هي لا علاقه. كاين امور اخرى، كاين انجازات اخرى يمكن انكم تخدموا عليها وتطوروها وتنهضوا ببلادكم، ولكن ناقصكم الفكر، ناقصكم الوعي كمسؤولين. اما الشعب فشكل الشعب الجزائري كيعرف يميتريزي، وعارف شنو خصهم، وعارفين شنو كيطالبوا، وعارفين شكون هما الناس اللي هما كفؤ اللي يشدوا دوك المناصب في الحكومه. عارفين كل شيء، فاهمين، حافظين دروسهم، فاهمين كل شيء، ولكن مساكن راهم مقموعين وكيعانيو. نطلبوا لهم ان شاء الله الخير، نطلبوا لهم ان شاء الله انهم يوصلوا، ونطلبوا لهم العفو من هذه الحكومه المريضه الحمقى كمسؤولين وكرئيس حكومه. هو الله يدير شي تاويل، الله يجيب. وكنشكركم على التتبع ديالكم القناه، ودائما حنا معاهم، يا غالب يا مغلوب، والله يعاون.